السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيداتي سادتي، أهلا وسهلا بكم في هذه الحلقة 15 من برنامج الأردن للعرب. في هذه الحلقة سنكمل الحديث عن مصادر اشتقاق الفعل. طبعا هذه الحلقة هي من الحلقات الأخيرة في المستوى الأول الذي كنا نتحدث فيه عن الجملة الاسمية، حيث تقريبا انتهينا من الجملة الاسمية والآن سننتقل إلى الجملة الفعلية. استخدام الجملة الاسمية في اللغة الأردية قليلا جدا، معظم الجمل في اللغة الأردية هي جمل فعلية، وحتى لاحظنا ذلك في الأمثلة التي ضربناها سابقا، واضطررنا إلى أن نستخدم جمل فعلية لتوضيح الصورة ولعدم الوقوع في الضعف الشديد. في هذه الحلقات سنتمم ما بقي لنا من المواضيع الضرورية في الجملة الاسمية، وكان آخر هذه المواضيع هو اشتقاق مصدر الفعل حتى نمهد للدخول في الجمل الفعلية وفي الأزمنة في المستوى الثاني. والمستوى الثالث بإذن الله تعالى سيكون عن الجمل البليغة والجمل الأدبية والنصوص وغير ذلك. في الحلقة الماضية إذا كنت تذكر أننا تحدثنا عن المهن وتحدثنا عن المصادر، كيفية صياغة المصدر البسيط، وقلنا أن المصادر هناك مصادر مركبة وهناك مصادر بسيطة. المصادر البسيطة تكون ذات أصل هندي غالبا، والمصادر المركبة تكون كلمات من أصل فارسي أو عربي أو إنجليزي فيضاف لها فعل من الأصل الهندي حتى ولا يتم تصريف الكلمات الأجنبية، وإنما يتم تصريف فقط الأفعال الهندية الملحقة لتوضيح ذلك الفعل. وتحدثنا من المصادر البسيطة، قلنا جانا أنا أو أنا جانا الذهاب والإياب، أنا هو القدوم وجانا هو الذهاب. تحدثنا عن دينا لينا، الدينا هو العطاء ولينا هو الأخذ. تحدثنا عن كانا بينا، كانا هو الطعام وبينا هو الشراب. تحدثنا عن سيكنا وتحدثنا عن سيكانا، السيكنا هو التعلم والسيكانا هو التعليم. تحدثنا عن بيتنا الجلوس. في هذه الحلقة سنستمر في تعلم بعض الأفعال الأخرى، وثم سننتقل إلى المصادر المركبة. مثلا لنأخذ بعض الأمثلة. إذا قلنا عن سيكنا مثلا، أربي سيكنا قرآن سمجنا كيلية أهم ضرورة. أربي سيكنا يعني كيف تفهم هذه الجملة؟ أربي سيكنا تعلم العربية، قرآن سمجنا بفهم القرآن، أهم ضرورته ضروري جدا أو مهم جدا. أهم ضرورة، أهم هي ليست صيغة تفضيل هنا، وإنما هي مجرد صفة مشبهة بالفعل، هي معناها مهم. أهم معناها مهم، أهم ضرورته أو ضرورة مهمة، حاجة ملحة. لو قلنا يعني الأربي بولنا، بولنا بول هو التكلم، بولنا الكلام، مصدر الفعل تكلم بولنا. ومثلها الفعل كهنا، كهنا هو أيضا الكلام، مصدر فعل الكلام، ومثله نصرفه لنحصل على الفعل الماضي والفعل المضارع وغير ذلك. من الأفعال الأردية هذه الأفعال الرئيسية، لكن أهم فعل في اللغة الأردية والأفعال التي تأتي كلواحق للأفعال المركبة هو الفعل نفسه. كرنا، نعم. يعني إذا أصله جذره هو كر، وكر قلنا دائما أن الجذر في اللغة الأردية ليس مثل العربية. جذر الفعل في اللغة العربية هو الماضي البسيط، أما في اللغة الأردية جذر الفعل هو فعل الأمر، غالبا فعل الأمر، ليس دائما ولكن غالبا. فإذا قلت كر يعني افعل، ولكن المصدر يكون كرنا. تعال أقول فكرنا هو الفعل الأساسي، وهو الذي دائما معظم الأفعال المركبة تأتي بعدها كلمة كرنا. نستخدم الكلمة المشتقة من لغة أخرى ونضيف إليها كلمة كرنا. من أهم أيضا الأفعال التي تستخدم كلواحق في الأفعال المركبة هو فعل دينا الذي هو الأعطاء، وفعل لينا الأخذ. ومن الأفعال الأخرى برنا، مثلا برنا، برنا، بر هو القراءة، برنا صارت القراءة، بر اقرأ، برو أو بر أو برو معنى اقرأ، وبرنا القراءة. فهي تضاف لاحقة أيضا لأفعال أخرى مثل نماز برنا، نماز برنا أي قراءة الصلاة. يعني هم
الصلاة بحد ذاتها يقولون نماز برنا، لا يقولون نماز وحدها. النماز هي الصلاة، أما نماز برنا فهو أداء الصلاة، هكذا أداء الصلاة نماز برنا. مثلا إذا قلت كرنا، فإذا أردت أن تقول العلاج في اللغة العربية هو المصدر، خلاص مصدر الفعل عالج يعالج. أما في الأردو علاج ليس مصدر، يجب أن تضيف له اللاحقة الأردية كرنا، القيام بالعلاج، علاج كرنا، علاج كرنا حتى يصبح مصدر فعل. مثلا دكتور كيا كرتا هو علاج، بس علاج كرنا، ماذا يفعل الدكتور؟ العلاج، علاج كرنا. مثلا إذا أردت أن تقول الصراخ له مصدرين، إما أن يكون المصدر يعني فعل أصلي هندي، أو يكون الفعل مركب. فإذا لو أخذنا مثلا الصوت في اللغة الأردية هو أواز، تمام؟ فإما أن تقول أواز دينا الصراخ، أعطي صوتا، هكذا. وإما أن تقول بكارنا هو الفعل الصراخ، مصدر فعل الصراخ، بكارنا. مثلا إذا أردت أن تقول يسأل، فنأتي بالكلمة السؤال في الأردو هو سؤال نفسه بتخفيف الهمزة، سؤال. بوج هو فعل السؤال، فإذا أردت أن تقول يسأل فقط، كلمة يسأل هي سؤال بوجنا، يسأل سؤالا، ولكن لا نقول يسأل سؤالا، هو فقط يسأل، تترجم يسأل سؤال بوجنا. فإذا يعني إذا هكذا يتم تركيب المصدر المركب. ديكنا النظر، نظر أنا، شوف هذه ديكنا فعل أصلي، نظر أنا فعل مركب. نظر هو النظر، أنا مجيء النظر، يعني هكذا هي لا تترجم حرفيا، وإنما لأن أنا هي لاحقة لكلمة نظر لتصبح بمعنى فعل نظر أو شاهد. من أبقى نظرني آية أنني لا أراك، أو يعني لم أراك منذ فترة طويلة، لم أراك نظرني آية، ما رأيك؟ يعني ممكن نظر آية تستخدم للأشياء غير المرئية حقيقة. لا، نظر أنا بمعنى أشاهد، يعني هو الشيء الذي تشاهده في العادة. أما الآن أنا أنظر، أقول مي ديك رهاه، لا أقول مي مثلا نظر آته، لا ديك رهاه، أنا الآن أشاهد، الآن أنا أنظر. أما لما تراه في العادة، لما تشاهده، تقول نظر آته. أو إذا أقول لك انظر هناك، هل ترى ذلك الشيء بعيد؟ تقول نظر آته، يعني شايف، نعم، يعني أرى تقريبا، أرى نوعا ما. فنبقى في موضوع المصادر، الحواس. قلنا النظر، السمع سنة يسمع، سنة السمع، دبل نون مشددة، سنة سين نون ألف، سنة السمع. نحن الآن أخذنا جانا، آنا، كانا، بينا، دينا، لينا، سيكنا، برنا، وأخذنا بكارنا، أواز دينا، نظر آنا. أخذنا من الأفعال الأخرى سمجنا، سوجنا، التفكير سوجنا هو التفكير، سوج هو الفكر، الذهن، आपका सोच में क्या है، ماذا تفكر، ماذا في ذهنك. سوجنا هو التفكير، بوجنا هو السؤال، أو إذا قلنا سؤال بوجنا. ملنا هو الزيارة، ملنا ميت بالإنجليزية، المقابلة، أو أنك تقابل إنسانا، ترى إنسانا أو تذهب لزيارته، تقول ملنا الفعل، فعل المقابلة. والمصدر المركب له ملاقات كرنا يعني الزيارة، أو ربما فقط اللقاء، فتقول ملاقات كرنا، أو تقول ملنا. تقول قلنا أن مرنا معناها الموت، ومارنا معناها القتل، مرنا الموت ومارنا القتل. حاجب اليوم لا يسعنا في هذه الحلقة إلا أن نشكر الأخ أبو مالك على هذه المعلومات القيمة. نشكركم جميعا، وننصحكم بأن لا تنسوا تسجيل هذه الكلمات الجديدة، لأنها كلمات مهمة جدا، وستكون أساسا لما بعدها. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، من قمة جبال مرقلة في إسلام آباد.